والجزائريه ما تروحش، الجزائرية ما تروحش الفراوله، تخدم في القهاوي تعطي الشياش. هذا live من اللايفات اللي ولاو كيديروهم دابا بعض العرب، خصوصا الخليجيين، وكيكون فيه الموضوع على المغرب ولا الجزائر والمغرب، وكيبداو يطلعوا معاهم شي مغربيات زعما بغاو يدافعوا على بلادهم، وكيصدقوا هما اللي جايبين لنا الشوهه، وكيصدقوا هما هاد المغربيات اللي كيتعايروا وكيتسبوا. شوف دابا، شوف شوف هاد الخليجي، شوف باش تعرفوا خبيث. طلع، شوف شوف، طلع غير البنات الجزائريات ومغاربه كيتعاونوا بعضياتهم، حقول الفراوله. الاخرى تقول لها نتوما كتخدموا، الجزائريات تخدموا عند الناس، الاخرى تقول لها مع الدعاره، الاخرى تقول لها السحر. هو فرحان ونطلع ال live. ما تبقاوش المغربيات اللي بغيتي تطلعوا تهضروا على بلادكم، ما تطلعوش مع العرب en général، طلعوا مع بلادكم. وإلا شفتوا حتى واحد النهار شفت شي واحد الخليجي كيعرف مغربيات، مغربية كتبغي تطلع، كتبغي تدافع، كيزيد يسبها وكيسد لها الميكرو وكيهبطها. واش نتوما بعقلكم ولا واش ما عندكمش الكرامه؟ اللي بغى يعير خليه يعير، ما تطلعش عنده. ما تطلعوش عند العرب ولا عند المشارقه كاع. باغا تطلعي وتهضري، طلعي مع ولاد بلادك، c'est tout. نقولوا طلعي مع.